ازيكم حبايبي؟ يلا بقى مع بعض كده نعمل الفاصوليا البيضة. الفاصوليا البيضة يا حبايبي، احنا كده عملنا ايه؟ معانا هنا توم مفروم، معانا هنا بصلة مفرومة صفرناها، هنحط عليها التوم، ونحط عليها معلقة كزبرة على التوم كده، ونشوح بقى كله كده مع بعض، التومة مع البصلة كده حبايبي، نشوحهم كده مع بعض. احنا هنعمل الفاصوليا البيضة يا حبايبي، زي ما انتوا شايفين كده الفاصوليا البيضة. هنطبخها بقى معاكم فاصوليا بالصلصة، وعاملين جنبها فراخ اهي، وان شاء الله لما ت... لما ال... لما ايه هنحط بعد كده ايه، احنا حمرنا كده البصلة كده، نحط الطماطم كده، الطماطم بتتسبك معانا كده كده يا حبايبي. حطينا الصلصة على البصلة، وعملنا، ونجيب معانا هنا بقى ايه حبة فلفل اسمر، نص معلقة فلفل اسمر صغيرة، ومعلقة ملح صغيرة كده يا حبايبي. هنسيب الصلصة دي بقى ايه تتسبك كده، تتسبك مع التومة مع البصلة مع الكزبرة اللي حطيناها على التومة، وحطينا هنا مع الصلصة فلفل وملح، ومعانا هنا الفاصوليا ان شاء الله كده دي يعني تتسبك بس شوية كده. هنحط في قلبها الفاصوليا، ومعانا هنا شوربة فراخ اهي، هنزود الفاصوليا بيها، والفراخ دي ان شاء الله هتتحمر وتتاكل بقى جنب الفاصوليا كده. ويا حبايب قلبي، انتوا عارفين طبعا طريقة الفراخ، طريقة سلق الفراخ. يعني احنا قبل كده سلقنا الفراخ، حطينا مية، وعملنا بتاع ورق لورو وحبهان وفلفل اسمر وزعتر، وحبين وبتاع ده حباية مستكة معانا، والبهارات دي حطيناها على المية، وطماطمايه وبصلايه سلقنا بها الفراخ. وما اتسلقت يا حبايبي طلعناها اهي معانا في الطبق. وان شاء الله يعني دي طريقة اسهل طريقة لسلق الفراخ يعني. وفي طريقة تانية، انا عامله لكم الطريقتين عندي على القناة. في طريقة تانية اللي هي بتحط الفراخ تشوحيها بحتة سمنة، اي سمنة بقى بلدي، اي سمنة عندك يعني، وتقوم حاطة عليها الفراخ تشوح بها كده، وتحط بقى ورق لورو وحبهان ومستكة وفلفل اسمر وكل البهارات الحلوة اللي انت بتستعمليها اللي انت تحبيها، وبصلة وطماطمايه تقطعيها عليها. ولما تستوي كده وتنزل عرقها كده في السمنة، تجيبي ميه سخنه وتقومي حطاها عليها، والملح والفلفل ودي طريقه تانية للفراخ برضو يا حبايبي. كل ده عندي على قناتي، وان شاء الله اي حد عايز اي حاجه عندي على القناه موجوده. واحنا النهارده اصلا موضوعنا في الفاصوليا البيضه وطبخ الفاصوليا البيضه. وارجع لكم حبايبي بقى لما نسويها مع بعض لما تستوي. السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يلا بقى تعالوا اتفضلوا بقى معايا، تعالوا اتفضلوا اتغدوا بقى معانا. حبة فاصوليا بقى تستاهل بقكم. نغرفها بقى مع بعض، الفاصوليا البيضة الحلوة دي نغرفها كده مع بعض يا حبايبي. انا بقى قلت اغرفها معاكم ونوري عشان تشوفوا طريقة الفاصوليا معانا. والبنات الحلوة اللي هي بقى بتكسل تقوم تطبخ، وفي بنات كتيرة تقول يعني ما عندهاش فكرة عن الفاصوليا البيضة دي فاصوليا يا جماعة كلها يعني فيتامينات،
يعني بروتين، يعني بتاكلي لحمة، يعني من غير اي حاجة تاكلها كده بروتين، اكنك بتاكلي لحمة بالظبط كده يا حبايبي. نغرفها كده معاكم، وبعدين انا بقى قلت ايه اوريها لكم وانا بغرفها، عشان انا بنتي جت بقى من الشغل وقالت لي ماما انا جعانه، ايه الريحه الحلوه دي، شم ريحه الفاصوليا بقى، وتقول لي ايه الريحه الحلوه دي. فقلت اغرف بقى ايه عشان اتغدى معاها، واعزمكم تيجوا تتغدوا بقى معانا، حبه فاصوليا تستاهل بقكم. وايه وعملنا جنبها، حمرنا كده قطعتين فراخ ورز ابيض. وان شاء الله يا حبايبي دي الطريقه بقى، ايه ارجو البنات تشوفها بقى، اللي هما ما بيخشوش المطبخ. وعايزه اقول لهم ان الفاصوليا البيضه دي يعني جميع الفيتامينات كلها فيها، يعني كلها غذاء للعظم وغذاء للجسم وبصراحه انا بعمل الاكلات اللي مفيده للجسم، اللي هي كمان تدينا طاقه في الشتاء وكده. فياريت تجربوا الفاصوليا الحلوة دي بطريقتي. وتعالوا بقى انا عايزة اقول لكم بقى تعالوا شوفوا معانا الطريقة. بس قبل ما تشوفوا بقى طريقة الفاصوليا، ما تنسونيش بقى في اللايكات بتاعتكم حبايبي، وتشتركوا عندي في القناة، والبنات الحلوة تتفرج عندي على القناة. وبشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.